السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصحه؟ بخير هانين، كلشي مزيان كما العاده. ملي كنكون بوحدي ما كنتغداش، ما كنطيبش الغدا، كندير ريجيم، ولكن العشاء كنتعشى ضروري. واليوم البنات غنشارك معكم واحد المريقه بالدجاج وبصيله معسله بالطاجين. ها هو الطاجين البنات، شوف ها هو البنات. هذا البنات خديته من القديم، خديته ب 4000 ريال بنتي، ولا مشيت للقديم ولقيته فيه وخديته. ماركة زوينة البنات، واعر، شتي واعر، ماركة مخيرة البنات والله العظيم. لقيته في القديم جبتو جديد كنطيب فيه مني كترشق ليا. واليوم بحال ديك المرة اللي كتوحم، اليوم بغيت مريقه بالدجاج. الدجاج كنشريه وكنقطعو وكنديرو في السوبيرات بحال هادو، وكنديرو في ال congélateur مغسول مقاد مصاوب. الفخوضي ديال الدجاج الصدر، حيت كنديرو بيستيكات ولا نديرو بحال الشاورما، ولكن الفخيدات كنديرهم بحال هكا وندخلهم للفرن. اليوم غنشارك معكم البنات. المهم نقص من البوطه. عندي البنات العطريه كلها درتها هنايا، سكينجبير، شوية البزار، شوية ديال القرفه ماشي بزاف حيت غادا نعسل البصله مليحة، ثومه 3 الروس محكوكين البنات، الخرقوم عرق مطحون، والصلاة عند البنات، والسمن معلقه صغيرة ديال السمن. هنا ثاني درت البنات معلقه صغيرة ديال السمن، درت القرفه عشق كبيرة، درت سكر glacé عشق ونص البنات، ودرت شوية الملح. غادا نعسلها البنات، نديها ونجيبها في المقله بوحدها باش تعسل ليا مزيان، وعاد نحطها فوق من الدجاج. قطعت الربيع البنات، قطعت بصله وحده غنلوحها دابا في الطاجين، والقوق ها هما عندي واحد شوية القوق البنات ها هما، غادا نخضر بهم في الجناب ديال الدجاج، والبصله غتكون من الفوق معسله. المهم تبقاو معايا البنات باش نوريكم الطريقة. غنلوح البنات الزيت العود، انا راه كنطيب بالزيت العود. وندير البصله قطعتها مشروطة بحال هكايا، نهز هاد الربيع اللي قطعته البنات، نروح العطريه. رسول الله رسول الله، نروح العطريه البنات. غنحركها واحد شوية البصله والعطريه والسمن. الجو هاد يومين شوية مضبط، الشتا كتصب عندنا الحمد لله، الرحمة نزلات يا ربي، الله ينزلها في قلوبنا يا ربي كاملين، نرحموا على بعضياتنا يا ربي، نزل الرحمة في قلوبنا. بصيله البنات، عرفتي شحال ما بقيت كلتها في الدار عند مرت ولدي، ولكن انا بغيت نديرها بالطريقة ديالي البنات. باش عليك دابا غنحط هاد الفخيدات ديال الدجاج المنقيين مغسولين مقادين، واحد غندير نديرهم كاملين وصافي. اللي شاط نتغدى به غدا ان شاء الله. 6 طريفات درت مع جوج. اللي شافنا كيقولنا شحال كطيبوا، راه ما كنطيبش بزاف البنات، راه كندير الخضر بزاف، حيت كيقولوا لي من العائلة ولد اختي خالتي كطيبي بزاف كتحط. ما كنطيبش بزاف، عاد كيبان لكم راه الحاجة كندير منها شوية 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 شوية، وما كتبقاش ليا، كلشي كيتكال، والله ما نكذب عليكم، حيت كل حاجة كندير منها شوية شوية، فهمتوني؟ داكشي علاش. ولكن دابا هو ما كاينش، غيجي جيعان يبغي يتغدى. غدا نسد عليها بحال هكا. واحد البريري البارح جات عندي صاحبتي طاليانيه، صحاباتي جوجات، قالوا لي عمري لينا اتاي، وانا ما عندي نعناع ما عندي شي. عرفتي اش درت لهم؟ درت لهم اليازير، كنقولوا ليه حنا بالطاليانيه rosmarino. مشيت خديت لهم الوراق ديال الحامض، خديت لهم الجلوف ديال الليمون، الجلوف ديال الحامض، وطيبت الماء بحال العادي كنديرو في البراد، وعمرت عليها البنات، والله ما تشبعي منه. ودرت واحد الباكيه ديال الليمون، والله ما تشبعي من هذا الكاسي، كيهضم لك وكيجيب لك واحد الجوع ما تصوريش على بالك، والله ما تصوري على بالك واحد الجوع كيجيب لك. ديروا البنات الليمون، جلوف ديال الليمون، جلوف ديال الحامض، راه واعر، واليازير واعر واعر واعر، عمروا به اسيد ضروري، النعناع والشيب عمروا به، راه واعر. عرفتي كاين مصارن الجوع، قلت لك الجوع فك الجوع. المهم البنات دابا غادا ندير البصله، البراد ديالي تشحر، نحيدو نحطو هنايا. وغادا ندير دابا البنات شوية زيت العود، نحركها بحال هكا البصله مع السمن مع السكر والقرفه. كل واحد اش كيدير، واحد كيحط كلشي من الفوق، وواحد فهمتوني كديروا كلشي من الفوق وكتعسلوا كلشي. انا لا، غادي ندير لها بحال هكا البنات، فهمتوني، باش كتجي واخده داك المذاق ديالها زوين. من بعد عاد ندير ليها الزبيب. ها نتوما البنات دابا غنسوس هنا، ها هي. غيتحمر ليا شوية الدجاج، غيتحمر واحد شوية، نحمرو واحد شوية، ونلوح عليه القوقه البنات، نستفو في الجناب ونقص عليه البوطه ونخليه يطيب. فهمتوا؟ نزيد واحد الكاس ديال الماء ونخليه يطيب، نقص عليه البوطه ونخليه يطيب. راه عارفه الدجاج كيطيب في الساعة حتى القوق، البصله ملي غطيب ليا. المهم غنوريكم الطريقة كيفاش غتجي. المهم العطريه انا شاركتها معكم. المهم نزيد واحد شوية الماء سخون هنايا، نغسل به الكاسرونه بقى فيها السكر والسمن، ونغطي المقله، ومن بعد نوريكم الطريقة البنات. تبارك الله عليكم، الله يحفظكم.